السلام عليكم، جمعة بيضاء من جديد كيف عودناكم ديما. اليوم خاص بالناس اللي كيعانيو من تساقط الشعر. هادشي علاش اختاريت لكم des packs اللي تبتوا فعالية ديالهم اولا ولاحظنا عليهم ال retour زوين. من بينهم غنبداو ان شاء الله ب Klorane à la quinine. هاد الشامبوان هذا هو خاص بتساقط الشعر وفيه 400 ml، معاه مكمل غذائي اللي هو غني ب les vitamines، الفيتامينات، غني بالزنك، غني بالسيلينيوم. كيف لاحظتوا حطيتو لكم على les shampoings كاملين بثلاثة بيهم. هاد ال pack ان شاء الله غيبقى لكم باذن الله غير ب 149 درهم. ال pack الثاني Vichy Dercos anti-chute، تا هو 400 ml. هاد ال pack ان شاء الله غيبقى لكم غير ب 199 درهم. Capillium، هاد الشامبوان هذا غني بسبيرولين، فيه حتى هو les vitamines، تيحبس لينا تساقط الشعر وكيعاوننا على الزغبه باش تعاود تخلف من الاول وجديد. حتى الناس اللي ما كيطوالش ليهم الشعر فهذا كيعاونهم مزيان، ومع حتى هو نفس المكمل الغذائي. هذا ال pack ان شاء الله غيبقى لكم غير ب 145 درهم. بالنسبة للناس اللي déjà بادين les shampoings وخاصينهم غير مكملات غذائيه، فانا اختاريت لكم Forcapil. هذا traitement ديال الشهر غيبقى لكم ان شاء الله في هاد l'offre هادي 155 درهم. عندنا Capifan Capiderma، ان شاء الله هذا يبقى لكم ب 249 درهم. وعندنا la levure de bière، من غير انها كتعاوننا على الوزن فهي مزيانه للشعر، مزيانه الاظافر، مزيانه للبشره، حتى الناس اللي عندهم مشاكل ديال الهضم فهذه زويونه لهم. في هذه الحالة غتبقى لكم ان شاء الله غير ب 80 درهم. وفي الاخير الزنك اندوكا، كيف كتشوفوا معنا ان شاء الله هذا الزنك هذا يبقى لكم ب 140 درهم. اللي محتاجه لاي استفسار تواصل معنا في الواتساب اولا في اليوتيوب. وشكرا لكم على كل شيء، خليت لكم الراحه.